وصل بنا القطار إلى مدينة صفاقس في ساعة متأخرة من الليل، وكان البدر ساطعا في كبد السماء ينير أسوار المدينة العتيقة المحيطة بأسواقها وحماماتها وفنادقها الشاهدة على عراقة المدينة وتجذرها منذ مئات السنين. تشهد هذه المباني العصرية المنتصبة كسوار من ذهب بين المدينة العتيقة والسكة الحديدية والميناء المجاور لها على تقدم وازدهار عاصمة الجنوب. تعيش محطة صفاقس اكتظاظا متواصلا نظرا لتزايد عدد المسافرين وكثرة الاعتصامات التي تطرأ دون سابق إنذار، أغلبها عشوائي وغير قانوني. شهد الخط رقم 5 أكبر نسبة في تعطيل وتأخير سير القطارات. بلغ عدد الاعتصامات وقطع السكة على الخطوط البعيدة 2400 سنة 2011، تسببت في إلغاء ما يفوق 14550 رحلة، منها حوالي 10,000 رحلة لنقل الفوسفات. أهمية محطة صفاقس تتمثل في كونها نقطة ربط ما بين الشمال والجنوب، حيث أن القطارات كلها تمر من الشمال في اتجاه قفصة أو اتجاه قابس تمر بصفاقس، سواء للحوض المنجمي في قفصة أو للقطب الصناعي بقابس. كذلك محطة صفاقس لها عدة امتدادات ومرتبطة مع عدة منشآت صناعية متواجدة لهنا، مثل المجمع الكيميائي التونسي، ديوان الحبوب، عدد زوز مطاحن، المصرف القومي التونسي وشركة جرانيفوس. تسهر ورشات الإصلاح والصيانة بمحطة صفاقس على إصلاح محركات قاطرات الديزل والعربات المجرورة لنقل المسافرين ومراقبة سلامة الأسطول. تسهل التهيئة الداخلية لمختلف الورشات حسب اختصاصات أنشطتها ومختلف عمليات التصليح والصيانة، مهمة الفنيين والتقنيين، كل حسب اختصاصه ومجالات التدخل في تركيب وتبديل قطع الغيار. في ورشة صيانة الكهرباء الميكانيكي يقوم الفنيون بفحص وتعويض الأسلاك والقطع الكهربائية المعطبة. تساهم ورشات أخرى في إصلاح وترميم العربات والقاطرات التي تعرضت للحرق والتخريب في عدة مناسبات أثناء وبعد أحداث الثورة. يصل ثمن العربة الواحدة ما قيمته حوالي 2 مليارين، وثمن القاطرة ما قيمته حوالي 4 مليارات من المليمات. يتم في هذا الجناح تفحص جميع مسالك الضغط الهوائي والقطع التي تضمن دقة عملية فتح وغلق الفرامل، ضماناً لسير القطارات وتحقيق الأمان للمسافرين. احتفل الحديديون بتونسة أول قطاع، وجاء ذلك بفضل نزالات نقابة أعوان السكة الحديدية صفاقس قفصة، وهي أول نقابة مستقلة عن النقابات الفرنسية، تأسست سنة 1944، وعند تكوين الاتحاد العام التونسي للشغل سنة 1946 تكونت في المساء نفسه أول جامعة للاتحاد، وهي جامعة السكك الحديدية. يختص الميناء التجاري بصفاقس بفضل تنوع منشآت الإرساء بأرصفة تسمح للبواخر من نوع سفن السوائب وسفن الركاب والسفن الكلاسيكية
والعبارات التي تؤمن منذ الصباح الباكر إلى ساعة متأخرة من الليل رحلة تلو الأخرى لفائدة سكان جزيرة قرقنة. تتولى السفن الناقلة شحن المواد المنجمية كالكبريت والفوسفات والمنتوجات الكيميائية على أرصفة قارة توجد بالضفة الشرقية بالميناء. السكة كما تعرفوا توا الضفة الشرقية والضفة الشمالية للميناء التجاري مرتبطة بشبكة السكة الحديدية، خاصة بالنسبة للأنشطة الكيميائية اللي بالنسبة للكبريت والفوسفات اللي يجي من ولاية قفصة من مراكز الإنتاج بصفة عامة، يجي لصفاقس، حيث تلعب دور هام بالنسبة للبضائع خاصة ذات الحجم الكبير، ونخص بالذكر فيها خاصة المواد الكيميائية. احنا حاليا ميناء تجاري في صفاقس القاعة معناتها تدعيمه بعدة مشاريع هيكلية في السنوات ال3 سنوات الفارطة، حيث قمنا بصيانة أعماق المياه بالحوض المينائي، ما يعبر عنه بجهر أحواض الميناء، لإرجاع الأعماق الأصلية للميناء بتكلفة 8 مليون دينار. كذلك قمنا بتجديد شبكة المياه بمبلغ جملي 500 ألف دينار، وتجديد شبكة الكهرباء بمبلغ 500 ألف دينار. وأخيرا عملنا إعادة تهيئة مسطحات الميناء بالضفة الجنوبية، وهو تكلف ما يقارب عن 3.2 مليون دينار. والمشروع هذا كان مركز أساسا لنشاط الحاويات لتقوية المسطحات. يتراوح طول أرصفة الميناء ما بين 110 و 584 متراً، أما الغاطس يصل إلى 10 أمتار ونصف. يحتل ميناء صفاقس المرتبة الأولى في نقل الحبوب بنسبة 33% من مجمل الإنتاج الوطني. يتم توريد كميات هامة من الخشب لفائدة الحرفيين والصناعيين في مجال البناء وصناعة الآثاث والموبيليا. بعد إثراء تجهيزاته تحول ميناء صفاقس إلى أحد الموانئ الصناعية الأولى في تونس، فأصبح يؤمن 85% من نقل السلع الصلبة والسائلة على مجموع 16 من نشاط الموانئ التونسية لنقل البضائع، منها 41% من السلع المنجمية وخاصة الفوسفات، و18% من السلع الأخرى. وفي هذا الجناح من الميناء يتم تفريغ البواخر المحملة بالرخام وفتات الرخام الموردة من بلدان حوض المتوسط لفائدة مصانع الجليز بجهة صفاقس والجنوب التونسي. فتح الخط الحديدي الرابط بين صفاقس وجابس يوم 20 جويلية 1915. إلى حدود ربيع 2012 كانت محطات الصخيرة والعوينات وغنوش وجابس تابعة للإدارة الجهوية بصفاقس، ويعتبر الخط همزة وصل بين الجنوب الشرقي وشمال البلاد، إلا أن هذا الخط كان دوما عرضة للاعتصامات وقطع السكة وتعطيل سير القطارات بنسبة 61% خلال سنتي 2011 و2012. نسكن في فرنسا في بوزانسون.
خديت لو تران اليوم باش نمشي لبلادنا المطوية على خاطر سي بلو سيكوريزي بالنسبة لي روت في تونس. نحس روحي معناتها أكثر ان سيكوريتي. وفما فرق بين لو تران في تونس و لي تران ان فرانس. 6 سوايع معناتها خدينا لو تران 6h20 اليوم، دونك وصلنا ميدي تاع نص نهار. وقع أحداث هذه المنطقة يوم 6 أفريل 2012. المنطقة هذه تكون من 5 محطات، عندنا محطة الصخيرة ومحطة العوينات، محطة قابس ومحطة الفجيج، وأهم محطة فيها هي محطة غنوش. اللي محطة غنوش هذه نعتبرها القلب النابض بتاع الشركة الوطنية للسكك الحديدية، بما فيها من حركية ونشاط تقوم فيها قطارات فوسفات، فيها قطارات البضاعة. 6 أشهر عملنا برشا حويجات اسماع. تعيش محطة قابس اكتظاظا كبيرا نظرا لكثرة عدد المسافرين القادمين عبر الحافلات من مدن تطاوين ومدنين وجربة وجرزيس، وهي مدن مرتبطة بالسكة الحديدية التي تجمع بين القطار والحافلة، وذلك في غياب إنجاز المشروع التونسي الليبي والمتمثل في ربط مدينة طرابلس الليبية بمدينة صفاقس عبر مدنين وقابس. توجد محطة قابس في قلب المدينة، وتنفرد لوحدها بمرور القطارات عبر شوارعها ومبانيها في تقاطع مع السيارات والمارة. مشهد يخيف أحيانا ولكنه يبهر الزائرين. يصعب الاستغناء عن هذه اللوحات الجميلة التي كان ولا يزال القطار يؤثثها كلما حل بالمدينة. بدأ الشروع في إنجاز الأشغال الأولى المكونة للميناء الحالي بقابس سنة 1899، وبعد الاستقلال تحول الميناء إلى ميناء تجاري سنة 1974 ليستجيب لمقتضيات التطور الاقتصادي للجهة، خاصة في مجال الصناعة الكيميائية. وشهد الميناء توسعة أولى سنة 1985 وأخرى سنة 1987. يؤمن ميناء قابس 13% من مجموع الحركة التجارية للموانئ التونسية، منها 42% من السلع السائلة و36% من السلع الصلبة و11% من السلع المختلفة و8% من الحبوب المختلفة كالقموح الصلبة واللينة ومادة الشعير. اختصاص ميناء قابس هو المرتبط بصفة كاملة نجم تقول بالمنطقة الصناعية، لذا فهو مختص أكثر البضائع عندها صلة بالمنطقة الصناعية اللي هي خاصة المجمع الكيميائي التونسي وبعض الشركات المنتصبة هنا على غرار الكيمياء وشركة الفليور تيماب لما فيه، هذوما كل يصنعوا مواد كيميائية وفوسفاتية. تقرر يوم 8 جويلية 1978 إنجاز خط حديدي يربط بين قفصة وقابس لنقل الفوسفات بداية من سنة 1982 بمعدل 3.5 مليون طن
سنوياً، وهو الخط الوحيد الذي أنجزته تونس المستقلة لنقل الفوسفات. يمر القطار عبر محطة الفجيج قرب خنقة عيشة وسط الجبال الوعرة والهضاب والصخور. تجر القاطرات عشرات العربات تحمل العربة الواحدة 7 أطنان من الفوسفات. يتلوى القطار ويتمايل بين النخيل وسط واحات وذرف وواحات جابس البحرية الشهيرة. ويصل بثبات إلى محطة العوينات ثم إلى محطة غنوش. وفي المنطقة الصناعية بجابس تتولى شركة المجمع الكيميائي التونسي استقبال العربات وتفريغها الواحدة تلو الأخرى، ثم تنطلق في عمليات تحويل مادة الفوسفات إلى منتوجات كيميائية في مصانع مختلفة تحيط بفضاء الميناء. في السبعينات استبشر أهالي جابس بإنجاز المنطقة الصناعية لما لها من وقع بارز على التنمية في الجهة، ولكنه عسل مر مذاقه كالعلقم. التلوث حول مدينة جابس جنة الدنيا كما كان يسميها بعض المؤرخين إلى جحيم لا يطاق. سحب من الغازات تحجب زرقة السماء عن الجفون. إفرازات الفوسفور تنزل رذاذا من السقام على واحات النخيل. وسيل المياه يلوث البحر ويميت الكائنات. ونسيم من السموم تحمر له العين وتدمع، وتختنق الصدور وتعتكر، وتلين العظام هشاشة ثم تنكسر. وعلى غرار شركة المجمع الكيميائي بجابس يتم تحويل الفوسفات بمصنع الصخيرة إلى مواد كيميائية يتم نقلها عبر القاطرات إلى صفاقس. من مادة الفوسفات يتم تحضير عنصر الفوسفور وحامض الفوسفور المستعمل في الصناعات منها الحربية والطبية والغذائية. ويذهب معظم الفوسفات المستخرج لصناعة الأسمدة لزيادة منتوج المحاصيل الزراعية، بالإضافة إلى إمكانية استخراج بعض المعادن النادرة والعناصر المشعة. وفي طريقنا في اتجاه مدينة مدنين فاجأتنا جبال شكلها كسطح القمر، وشاهدنا في الربا والوهاد الضيقة أشجار الزيتون والنخيل. وفي قمة الجبال استقبلتنا ديار بني زلطم وتمزرت وتجان وغيرها من القرى البربرية الأخرى، تعود أصول سكانها إلى قبائل الأمازيغ. لا يزال البعض منهم يتخاطبون بلهجتهم البربرية ويفتخرون بالبطولات التي سجلها لهم التاريخ عبر العصور، وآخرون معتزون بعاداتهم وتقاليدهم بعد أن ترسخت في الطبع كما ترسخ الوشم في الجسد. قبل هذا وليدي العيشة تبدلت تو، واللباس يتبدل وكل شيء يتبدل وليد. تو قبل مش عايشين ومش هيك. كيفاش؟ عايشين نحرثوا الطبيخة كل نخملوا في المساكن. أنا كان
عام هذا نقولوا حرثنا صورنا الصبا، العام الاخر ما جيتش نقعد نقورطوا في هكا. ما هناش صدر، ما هناش مقرونه، ما هناش حوانيتي من الخضار، ما ثم شيء، ثم شيء. حوينا ناكلوا هكا الريحه نقورطوها حتى على عامين هيك الصبا نقعد نقورطوا فيها، نقعد نقورطوا فيها. وهكا هو وليدي ولباس وفيتا ثويب وخليل صوف. الحياة توا نقول لك توا تعبجة في الرجال، تخدم لا حتى السبت يبات بلاش. وقبل نقولوا احنا توا اللي لحقنا قبل ما رينا الرحة ورينا قبل خير بالرحة. الربيع انا نرحلوا في بيت الشهر نمخلو نحلبوا الخاطر مرتاح مقعد، ما يهمناش ما عندهاش الفلوس ما يساكش ما يهمناش. توا اذا كان قاعد بلا فلوس ما عادش قد يعمز في الشارع. خلطت عليها العنز ب500 عنز، نقولوا ساعة الاسود عنز. خلطت الفوطة هذه اللي نلبسوا فيها هذه، خلطت عليها ب50 فرنك، وغلتها كتو منين وصلت 50 فرنك ما عادش نقدوني شرح. وينها تو وليدها؟ الغلاوات هذه جمرت الناس. يا ربي هذا سليم عمود الغلاوة قوي. يزرع دام سنوق السانيس مانيس يوسد هيك واليوم في شي مانيس لكن نحكي غير الأحباب سام الدوكلتي والتاب تتقثوش يقوح حلاب زفار الباب. اسل نشان هذا نمرق انا بزمور ايه وثلجي الحي كان احيانا ربي ذا نمرق ان شاء الله. والبعض بعد اللي انا بزمور ذا الروح بالطبيعه باهي. وماذا ناوي اتشانى؟ ناوي قشير، ناوي السردين، انا اللي كسب صغر ربي اللي يغض ربي. وسيناك شناوي التاي وسيناك شندي التاي زكا وزيزه ما تيخسد خلاف. ها هذاك هو ما تخلاف. وكان الدري حيانا ربي هذا الروح سلمي في الهادي سلمانه في الهادي جت سلم فضيله جت فضيله محمد علي في ريال فردوس. الناس الكل عميتكم سعيد يتسلم في اللوم وعمتيتكم تسلم في اللوم وما تيخسم خلاف عاد. يا غزال إليني تاوهن شي إبان وحسيانات. في قلب مدينة مدنين ينتصب معلم الكسور كرمز حضاري يدل على عمق تاريخ المدينة وعلى مدى قدرة الإنسان على التأقلم عبر العصور. كان البربر يستعملون هذه الغرف لخزن الحبوب والزيتون ومنتوجاته. بعد استراحة قصيرة بدأنا في البحث عن آثار مكونات مشروع الخط الحديدي المغاربي الذي تم تصميمه في سنة 1973. في الطريق هذه هي أصلاً مبرمجة قديما سكة للقطار، وكان المواطنين في الجهة هذه يستنوا فيها سنين والحد الآن وقفت. ما ندروش شنو هو الأسباب اللي جعلها توقف. يمكن ميزانيتها انسرقت الله أعلم بها. المهم هذا السبب. وطبعا المنطقة في حاجة للشيء هذا، لأن القطار يسهل كثير للمواطنين التنقل بين تونس كلها. وهو البرمجة اللي وقعت في السكة هذه مربوطة بالشقيقة ليبيا، يعني تربط تونس وليبيا وتونس كلها الجنوب بالشمال. وفي ختام رحلتنا من مسافات وحكايات نحط الرحال وننهي السفر في ميناء جرزيس على رصيف طبيعي يتكون من دكة صخرية طولها حوالي 400 مترا، كان يشكل في الماضي ميناء لصناعة الزوارق والسفن.
ومنذ سنة 1988 تحول الفضاء إلى الميناء التجاري الحالي، وأصبح يقوم بحركة تجارية تساوي 1,000,000 طن في السنة. يمتد الميناء على مساحة 32 هكتاراً، وله رصيف تجاري طوله حوالي 700 متراً، وله مرفأ بترولي. يتميز ميناء جرزيس منذ 1993 بمنطقة حرة تمسح حوالي 100 هكتار. قنوات الري هذه وآلات التبريد ومئات من السيارات والشاحنات الصغيرة وأطنان من الخشب وسلع أخرى متنوعة ومتعددة، جميعها مكدسة منذ سنوات طويلة في فضاء مخصص لها في وسط الميناء. داخل الميناء منطقة حرة عندها منطقة داخل الميناء بمساحة 10 هكتارات، يعني تم وضعها على ذمة فضاء أنشطة اقتصادية حوالي سنة 95 لتنمية أنشطة هذا الفضاء اللي قعد محدود، ولذلك تمت يعني محاولة توسيع الأنشطة نتاعو بإعطاء زعما هذه المساحة القريبة من الميناء، لأن الأنشطة نتاعو تقريبا أغلبها مرتبطة بالميناء وبالأنشطة التوريد والتصدير. الميناء تقريبا حاليا يشتغل بنسبة تقريبا 30% من قدرة الاستيعاب نتاعو، طاقة الاستيعاب للنشاط التجاري. بالنسبة للنشاط المعليبي، هو كما نقول لك الميناء بخلاف تعاطيه مع الأنشطة الموجودة بالجهة، يعني كما قلت لك النشاط البترولي هو تصدير الملح، يعني هذا هو النشاط الأصلي للميناء. لكن إذا كان حبينا نطوروا في الميناء لازم فما أنشطة أخرى تكون تصدير وتوريد إلى خارج زعما الجنوب الشرقي برك، لازم يكون عنده إشعاع على الجهة كاملة وكذلك على الجهة المتوسطة. وإلى هنا تنتهي مسافات وحكايات السكك والموانئ التونسية، في انتظار مسافات وحكايات أخرى في أعماق بلادنا الجميلة.